الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لقيمتنا دواؤنا تحييكم وتقدم لكم حلقة من حلقاتها، ونتحدث اليوم عن عالم جليل ونابغة من نوابغ المسلمين، مفخرة الحضارة الإسلامية. ولد في الأندلس ومارس الطب وألف كتابا عظيما، وهو كتاب التيسير في المداواة والتدبير. إنه نابغة الحضارة الإسلامية ابن زهر. فإذا كان ابن سينا تركز على دراسة الأخلاط الأربعة، وكان فيلسوفا يمارس الطب، وإذا كان الرازي طبيبا يمارس الفلسفة، فإن ابن زهر لم يكن مهتما بالتنظير الفلسفي، وإنما كان مهتما بالتنظير العملي. فكان يدرس الحالات ويدرس الأمراض مثل أمراض الصدر والقلب والمعدة، وكان يصف الدواء البسيط ولا يعتمد إلا على العلاج البسيط. فكان يعالج السعال بالزعتر والعسل، ويعالج التقرحات بزيت الزيتون، ويعالج القلب بالزبيب ويقوي القلب به. وكان ابن زهر مفخرة الحضارة الإسلامية في القرن الثاني عشر، وكان أول من أدخل علم الطفيليات. فكان يرى أن الجرب عبارة عن حشرة تحت الجلد، وهو أول من عمل التغذية الأنبوبية. فإذا كان هناك ألم في الفم أو في البلعوم أو في الحلق، كان يوصل أنبوب إلى المعدة تمر منه سوائل مثل المرق والحساء. وكان يصف الدواء البسيط كما قلنا، ولا يلجأ إلى الدواء المركب. والدواء البسيط هو عبارة عن أعشاب، والدواء كانت طريقته النهائية بعد التغذية. فالتغذية والحمية هي أساس الطب في العصور الوسطى وفي القرن الثاني عشر، وهو له باع كبير في مجال الطب. وترجم كتابه التيسير في المداواة والتدبير إلى اللغة اللاتينية، وهو علم من أعلام الحضارة الإسلامية نفتخر به ونركز عليه. وهذه صورة تخيلية له. وأما هذا فهو الذي سنتحدث عنه في المرات القادمة إن شاء الله، وهو شيطان الطب أو التغذية العلاجية، لأنه كان له هوى وصاحب مصلحة في تغيير النظام الغذائي. النظام الغذائي ولقيماتنا دواؤنا صديقان. لا نلجأ إلى الدواء، ولا نلجأ إلى العمليات، ولا نلجأ إلى الجراحة كما يفعل الجراحون اليوم. فأول شيء الجراحة وآخر شيء الدواء. ولقيماتنا دواؤنا. تتمنى لكم موفور الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله.